أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا والقمر والليل إذا نبغ والصبح إذا أسفر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين. ما شاء الله. في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر. الله. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر. قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين. ما شاء الله. وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتينا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. فما
masya Allah, Allahumma salli. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashsharatan kalla بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن هو أهل التقوى وأهل المغفرة لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ما شاء الله ما شاء الله فلقد فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة الله ما شاء الله الله ثم كان من الذين آمنوا
وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة صدق الله العظيم. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.